اليوم محطتنا راح تكون من العاصمة المالية والاقتصادية الألمانية اللي بها أكبر مطار بألمانيا يعرف بالراين مين. عرفتوها؟ فرانكفورت. خلينا نشوف شنو بيها. اليوم مجهز لكم مفاجأة. اليوم حنلتقي ويا يوتيوبرز بس ما حقول لكم اسمه، بس حاعطيكم أول حرف من اسمه بس وأنتوا يعني فكروا بيه. أول حرف را. اليوم طبعا أحد بس الجو حار كلش، بس احنا على نهر المينز اللي هو يمر بفرانكفورت. هسه بعد شوية نروح نلتقي بالرياض. هذا جسر حديدي قديم اسمه ايسنرشتيغ، طبعا حاطين فيه قفل شوفوا مثل مالكم. مكان الجسر مكانه كلش حلو استراتيجي، منا موجودة اكو كنيسة تشوفون القوارب، منا الكاتدرائية، من الجهة الأخرى الجزء الحديث بالمدينة تلقون كل العمارات وناطحات السحاب. قعدنا نتمشى ووصلنا للمدينة القديمة لفرانكفورت. وصلنا للرومر، هاي اكو ساحة قديمة هنا مسوين احتجاجات هاي مال حقوق الحيوان، يحطون صور ما ادري هيك كلش ما حلوة من الحيوانات شلون يقتلوها. بما انه عمار ذكر بيوت رومر خل احكي لكم عليها شويه. طبعا هي عباره عن منازل انبنت تقريبا سنه 1405 ولمده 6 قرون بقت هي مجلس البلديه لفرانكفورت. راح نروح المطعم ماليزي هناك، راح نروح نلتقي برياض. هلا شلونك؟ شو اخبارك؟ هلا والله. شو اخبارك؟ ممكن يعرفون حكايه عمار واسرار؟ معروفين احنا معود. هذا رياض اللي قلت لكم عليها. ما ادري احنا وين راح نروح، هنا لو غير مكان. هاي هنا رجلين دجاج، يمكن ناخذ هاي حلوه رجلين دجاج. ترى النكل رجلين دجاج. احنا اخذنا 32. احنا اختارينا اليوم على المنيو على الارقام، نبوع على الصوره. يمكن سلطات شغلات ما اعرف. شوفوا هذا مصورنا الصغير كيفن. 32 yeah. This one 32 and this one also 32. 32 حراره يعني هاي منا خلاه اخذ اجازه. هو اخذ من النص، اخذ من النص. شلون احنا شو تشوفسك شهر. حاره مين نكل. هاي شكلنا راح نسوي تحدي، هذا نكمله ولا لا؟ انا اقول راح اكمله. تحدي يلا يلا خلينا نشوف من يكمل. ويا السوق مالته كله كله يلا هاي هنا رياض مركب الكاميرا. ما انه هو فايز ولا حرحم نفسي خلاص هاي. هذا ربحت طبعا. رياض شويه بعد كمل. هاي اسماء شويه ضل بها واسراء خاسر الاكبر المسكينه. يقربوني مواطن. لا ما اسراء لك ما كان حاضر. هي المشكله كان شويه مو طيب يعني. ما طيب. هاي هنا المحطه الرئيسيه مال فرانكفورت. شيء غريب بها، هي مو غريب يعني، بس انه القطارات مو يعني تمشي شيء وتروح، انه توقف هاي المحطه الرئيسيه وبعدين ترجع. اسرع ما عندي شيء على المحطه؟ صراحة ما حضرت على المحطة. الواحد مرات يريد يتونس يا جماعة. كانها محطة باريس. هي نفس الشيء تشبهها. كل شيء ما يفرق. شفتوا ايش قد حلوة؟ واحد يقدر يعني ياخذها ويركب فيها، بس ينزل الاب وهنا يسوي سكان هاي المكان وبعدين يدفع فلوس وبعدين يقدر يمشي فيها. جينا قبل شوية الدنيا ظهر كانت الساعة 3 يعني ما أقول لكم عطبنا، بس هسه الجو كلش حلو صار يعني برطوبة شوية وهواء والشمس شوية غابت بعد برا الغيوم. هاي شوف هاي نار رياض قاعد يصور بتاعته، مو تنسون تروحوا تفرجون عليها. رئيس سلمي.
هاي طبعا جديد، اول مره هيك اشوف انه واحد يوقف ويسوي تمثال هيك، بس يعني انه كل ساعه يتحرك وعلى اساس هو هيك. صورني اصورك. هاي طبعا رحنا ورجعنا، العصريه صارت وبعدين واقفين هذولي مال حقوق الحيوان. ما اعرف مين هذا العازف ذكرنا باجواء اسبانيا. هسه رايحين الماكدونالدز طبعا. كيفن جاع فيريد مطلع. شو تريد ياكل؟ اكل تاكل ماكدونالدز. واسراء همين تشتري همين ما شنو، احنا نريد ناخذ موطه. يمكن ناكل لان احنا ما اكلنا، شربنا مي. بالنسبه لي والله شو اسمه توخوت، ما ادري هو كان ماي صحيح يعني، بس كان زين يعني، بس اسراء خطيك ايش ماكل. خليني عمار 5 يورو ما ادري الساعه. شوف الجماعه قاعدين ندفع 10 هاي 5 وانتهى. لا صدقني العب بيها تراكبها. دخل الناس عبالهم قاعدين تتعارك كله. هاي استراحتنا هنا بماكدونالدز. اطلب ايس كريم هذا صغير، هاي تشيكن راب. همين هذيك هابي ميل كلها تخيلوا تكلفتنا 11 يورو. لا بلاش رخيصه هنا. بسويسرا؟ يا بسويسرا وين؟ اغلب مرتين يمكن 3. هابي ميل وايس كريم كان كلفت لك 11 ونص. هنا الجاليه الصربيه مسوي احتفال وقاعدين يرقصون، شوفهم ايش قد حلوين، حتى الزي مالتهم القديم. هنا همين قاعد يصورون، همين كاميرا سوني. هنا هسه احنا بمكان هو مركز اقتصاد اوروبا كلها، البنك المركزي الاوروبي. هنا فلوس الدنيا، فلوس اوروبا كلها موجوده بهذا المكان، هنا بهاي البنايات. هنا مخزونه الفلوس. هي خلينا نروح نسطي على وحده. نفتح لنا فد خزنه خزنتين، يعني هنا ام ال500 كلها هنا موجوده. وهنا عندكم اللوجو مال اليورو، يعني نفس اللوجو شايلين من الورقه وخلي لكم اياه هنا، عم تعرفون هو هنا هو المركز. كملنا الفرة مع اليوم وباكر نكمل وياكم. باكر؟ نشوفكم باكر؟ باكر ان شاء الله. نشوفكم باكر؟ هم اسماء ويانا، اسراء ويانا وعمار. يلا بعدين نكمل. سي يو. باي باي. باكر ها؟ ان شاء الله يلا. هسه وصلنا الفندق، معقول حلو، 4 سراري ربي، مع انه حلو بس 2. يلا هسه باكر نكمل وياكم. اليوم قعدنا الصبح، البارحة طبعا جينا هنا بالليل قلنا يلا على ويش راجعين البيت، نبات هنا ونكمل ويا رياض اليوم، ليش نضيع وقت؟ فهسه راح نروح نشوفه وينه. الجو طبعا اليوم هم كلش حراره مثل ما تشوفون الشمس، بحيث ما اقدر اطلع عند السياره من الكسل، بس كان يوم كلش حلو البارحه، بس مشينا هوايه رجليناتنا بطبطت. دا تشوفون ذني البنات اللي واحده من عندهم متشلبيه، باي ثاني ماذا اعرف، بس شفت عليها خفت شنو هالطاقه. شو يسوون هنا بفرانكفورت؟ شفت عده مرات يحطون لنا الصوره القديمه هاي مثلا 1979 وبعدين تروح هناك يحطوا لك مربع فارغ تشوف شلون هسه فارغ. تشوفون هاي برايا اكو مجموعه من ناطحات السحاب اللي موجوده بالمركز المالي لفرانكفورت. اذا تشوفون اكو واحد من عندهم فوقه اكو مثل الحديده وبيها خطوط احمر وابيض، هذا اسمه المين تاور، برج مين. هذا تقريبا من احد اعلى البناءات اللي موجوده هنا، تقريبا 200 متر طوله. الشيء الحلو باعلى مركز رياضي موجود بأوروبا، تقريبا بالطابق 53 و54. النشاطات اللي تقدرون تسووها بيه من فوقه، تقدرون تشوفون فرانكفورت من أعلى نقطة، يفتحوا يعني الدخول إلى تقريبا 6 للكبير و64 سنت للأطفال. طبعا أكو مقاهي، مطاعم، شغلات هواية بيه يعني، مو هيك بس. طبعا مو دائما مفتوح البرج، ينفتح بس من تكون الأجواء يعني بالصيف، وبالشتاء مرات الأجواء تكون ما تسمح فيسدوه. قبل ما
احكي لكم على برج ايشنهايم. اول شيء اللي ما مسوي سبسكرايب يروح يسوي سبسكرايب، يعني يشترك بالقناه وتسوون لايك كبيره، وهم لا تنسون انه تفعلون الجرس على مود تجيكم كل الاشعارات وقت بوقت. هسه ارجع لكم على هذا البرج. هذا البرج انه فرانكفورت سابقا كانت عباره عن حصن كلش كبير ب 42 مكان مال حراسه، هذا واحد من عندهم متبقي لليوم تقريبا من التحصينات اللي انبنت بالقرون الوسطى وبالتحديد بالقرن الخامس عشر. مكان كلش حلو، تشوفوه بنص العماير موجود، وشي اذا بالشتاء تمرون من يمه تلقون القبو مغيرين المكان يشربون به يعني شاي شغلات ساخنه او كافي، وبمطاعم ايضا الواحد يقدر ياكل به. وهذا البرج يسموه بوابه فرانكفورت. شو الحراره؟ صارت 35 ما قد اليوم. بس على شوفكم جاهزين. هسه قاعد نعملها ماكدونالدز، اخذنا تشيز برجر والجماعه بيج تيستي شغلات تيستي. هو ياخذ سيارته واحنا ناخذ سيارتنا، وبعدين نروح ننطلق لمنطقة مين، منطقة كلش حلوة هسه تشوفوها. بس اريد احكي لكم على فرانكفورت، همين يسموها منهاتن مال اوروبا، لانه بيها هواي شغلات تشبهها، همين صايرة على الماي، وهمين هي مركز مالي كبير باوروبا، وهمين بيها اعلى عمارة باوروبا، فكلش تشبه منهاتن فيسموها منهاتن اوروبا. وهاي معلومة على السريع على مدينة فرانكفورت. طبعا مدينة فرانكفورت تنقسم لجزئين، جزء قديم اللي هو الالتشتات موجود بالجزء الشرقي اللي على نهر الماين، والجزء الجديد اللي هو النويشتات موجود على الجزء الغربي النهر الماين. هسه بعد نص اسبوع الجاي راح توصل 40 هنا بالمانيا، فشي كلش غريب هنا، دائما اكثر شيء اقل من 30 يصير. هاي هنا ناصبين كيبلات فوق الهاي واي، عمود الشاحنات تمشي على الطاقه الكهربائيه. هنا مسويين تجربه هالمنطقه هاي.